السلام عليكم حبابي حبيباتي، j'espère que vous allez bien. Bon، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما لقيتش منين نبدا. Bon. شوفوا، انا حكيت لكم حياتي كامله، حياتي كاملة de A à Z، فهمت؟ واقسم بالله العلي العظيم غير ما كذبت في حاجه. واللي حب اللي ما يعرفش حياتي يروح يشوف les vidéos تاعي، انا ما خبيت عليكم والو. En ce moment راكم عن بالكم واش قاعدة نعيش، وشي هذاك كل راني نهضر فيه صح، فهمتوا؟ انا ما نعدش ولادي parce que ولادي ما يحبوش يبينوا روحهم، les mineurs ولادي بويهم ما يحبش، فهمتوا؟ Et donc je peux pas، ومانيش حابة ندخل ولادي في les réseaux sociaux هادوما. Même انا ما نحبش ندخل ولادي في les réseaux sociaux هادوما. Donc ولدي دار tentative suicide، بويو ما حبش يخليني نشوفو، la mère de mes enfants جلطه، النص تاعها كامل رقدت عليها. En ce moment قاعدة نقول لكم يا ناس راني ما عنديش واش ناكل، اقسم بالله العظيم ما عنديش واش ناكل. قاعدة نقول لكم راهم بيراطاو la carte تاعي، فهمتوا؟ وبيراطاو les cartes تاع الناس بزاف. Les banques كان ثلاثة ولا زوز في الماريكان داروا faillite. C'est la première fois تصرا في العالم des banques في الماريكان يديروا faillite. وفي فرنسا راهم جايين بشويه، كاينين des banques. واش نقول لكم، اللي عنده دراهم يروح يديه، ما عمليش انا اللي عنده دراهم يروح يجبد. المهم ما عنديش نقول لكم انا. المهم qu'est-ce que je sais، كي تكون مشكل كيما هكا البنكه ما ترومبورسيش. Voilà، المهم ça c'est un autre problème. Bon، كاينه وحده خرجت تاكي فيا. المهم ما فهمتش انا. Au début كنت نحبك، mais là نشوفك تاكي فيا، ما فهمتش pourquoi تاكي فيا. انتي تقولي انا مدير القناة تاعي تاع الوعي، mais انتيا ماكش تاع الوعي ni rien du tout. انتي قاعدة تخدمي على الجيب تاعك، انتي منافقه وكذابه. شوفوا، وما نحبش حتى واحد يحط لي message بالاسم تاعها في القناة تاعي parce que راني نفاصي ولا نبلوكي. المهم مولات الماسك باش نجيو من الاخر، voilà، parce que البارح قالت لي طفله صباح قاعدة تهضر معايا. المهم انا كي درت cagnotte، هذيك la cagnotte درتها، اقسم بالله العلي العظيم ما عندي دورو فيها. عندي انا ما نكذبش، عندي 20 اورو في la cagnotte تاعي، عندي 20 اورو، و la carte تاعي je l'ai pas reçue encore، فهمت؟ La carte bleue je l'ai pas reçue encore، وما عنديش même je reçois، ما عنديش دراهم. La cagnotte هذيك عندي فيها غير 20 اورو، ما نعرفش شكون يعطيها لي 20 اورو، كتر خيرو. المهم وانا معوله على le 23، le 23 كش ما ينوب عليا ربي نخلص من la chaîne تاعي. ياك عن بالكم ما عنديش les vues بزاف وما عنديش les abonnés بزاف، c'est pour ça نتوسل لكم ونقول لكم يرحم باباكم، يعني اللي حاب يعاوني، يعني ما عندوش دراهم tout on s'en fout، يعاوني بال partage باش يكون عندي les vues بزاف وعاد عندي les abonnés بزاف، كاش ما نربح شوية plus من القناة تاعي. واش حتجيب لي قناة 120 اورو، 100 اورو واش حتجيب؟ Là aujourd'hui j'ai regardé، je suis à 99 euros، même pas 100 اورو. هادي le mois هدايا، فهمت؟ Donc كاينه وحده كتبت لي هاي l'histoire على ما صرات. كاينه وحده كتبت لي juste، en fait c'est une sœur pour moi، انا ما نقولش les abonnés ولا حاجه، وحده تبعني ça fait longtemps، je l'aime bien. ما عرفتش c'est un faux compte ولا هي. Pourquoi elle a fait ça، j'ai pas compris. انا علاه دارت لي كيما هكا؟ ولا غلطت ولا ما عم باليش، même انا je sais pas. المهم la preuve البنات، شوف دوك تروحوا نتوما تروحوا في la page تاعي تاع اليوتيوب et tout ça، و la vidéo تاعي الاخرى تروحوا تقراو، ها هي، تروحوا تقراو وتشوفوا. واحد bonjour مكا je t'aime. مكة bonjour، je t'ai envoyé 7000 euros. قالت لي je t'ai envoyé 7000 euros car je t'aime، que Dieu soit proche de toi إن شاء الله. Merci beaucoup، je t'aime ma chérie، mais j'ai rien reçu. Voilà. Bon, je lui ai renvoyé un message. قلت لها bonjour، je t'aime aussi. Merci pour le don incroyable. Tu me l'as envoyé où؟ هيا. J'ai pas eu de réponse. ما عنديش la réponse. وهاي ب les preuves. شوفوا وديروا capture d'écran. Donc خرجت مولات الماسك بواحد la haine والرعده، ما فهمتش كي شغل انا ربحت عليها ولا ما عرفتش هو. ها واش راح نتغدى؟ انا واش لقيت في البلاكار تاعي؟ ارواحي انتي فريها، دوك يكون عندك ولاد. واش لقيت؟ واش راح نطيب؟ نخلط كلشي بعضاه، reste à moitié، voilà. J'ai rien reçu de cette femme. وروحوا شوفوا كي قلت لها tu m'as envoyé où، شوفوا لكن رجعت لي une réponse ولا لا. ها à mon avis واحد كيبعت الدراهم لواحد ما يخليلوش في ال message يقول له بعث لك telle somme. ها خاصكم تفهموا، non؟ ما يقولوش، يقول له بعث لك c'est tout، بصح ما يقولوش la somme قداه اللي بعث لك. Voilà، deux خرجت وحده اللي قلت لك مولات الماسك قاعدة تكلاشي فيا وقالت باش نبداوها من هنا من الاولى، قالت est-ce que اسمع اسمع. هل يجوز التصدق على المدمنين؟ اولا انا باش نقول لك انا مش مدمنه، انا انسانه مريضه، عندي cancer وعندي les reins وعندي la dépression وعندي plein médicaments نشرب فيهم. Certes انا كنت je fais 14 tentatives de suicide، وعندي ولدي في des crises d'épilepsie مريض، وعندي ولادي صغار ما همش عايشين معايا عند باباهم، donc je souffre، j'ai trop souffert انا في حياتي، c'est pour ça درت 14 tentatives suicide. Donc انا قلت كي نكون مانيش مليحة ونعود نقتل روحي ولا راح ندير حاجة مش مليحة، نروح نتكيف كارو تاع زطله وما نروحش انا نقتل روحي. De temps en temps je fume، oui، si je prends un bout تاع 10 euros يبقى لي un mois، un mois et demi، فهمت؟ Donc مانيش مدمنه، فهمتي؟ مانيش مدمنه. وانتيا هضرتي دركا حتى على الكارو، الناس اللي يتكيفوا الكارو est-ce que نتصدقوا عليهم ولا ما نتصدق؟ Je prie، je fais la prière، j'ai commencé à faire la prière، ça fait quelques jours. الناس بزاف اللي يتكيفوا في البلاد هنايا، في كل بلاصة يتكيفوا، فهمت؟ المهم استنى استنى دوك نرجع لك باش ما تنسونيش. المهم donc انت شكون؟ انت امام؟ انت شيخ؟ شكون انتيا؟ لا علاقة بك بالصلاة انتيا ولا بالدين، jamais هضرتي في الدين سمعتك ولا هضرتي في حاجة هيك تاع الدين، tout ça. Pourquoi هل يجوز؟ انتيا شكون انتيا؟ انتيا ربي انتيا؟ هل يجوز؟ علاه ما عندكش الانسانية كيما هك؟ علاه ما عندكش الانسانيه؟ خلينا من الدين à côté، الدين نحطوه à côté. وحده مسكينه جات تطلب تقول لك ما عنديش. Donc انتيا تحبي تقسمي الارزاق تاع الناس؟ انت انسانه شريه مشراره يا اخي. تقولي انا قريت ووصلت وعندي طوموبيل وعايشة في دار بابا ولاباس عليا، donc علاه خارجه تطلبي انتيا؟ Donc انتيا علاه خارجه تطلبي؟ حنايا نقولوا حنا هجاجل، عندنا ولادنا وخارجين نطلبوا على ولادنا وعندنا مشاكل كيما هكا. انتيك ما خليتي حتى وحده هنايا ما كلاشيتيهاش، نهار كامل انتي تكلاشي، انتي ماكش توعي، انتي قاعدة تطلبي direct. شوفوا واش قالت. شوفي انا راني نطلب في الخبز هنايا، نطلب في الخبز، نطلب باش ناكل، بصح شوفي انتيا واش هضرتي هنايا. C'est grave ça, c'est grave, c'est très grave ça. شوف، خرجت دارت الارباح تاعها، واش تربح من اليوتيوب. هذه هي الارباح القناة لاخر 6 شهور. وهذا الكشف موجه للناس اللي تدعم المحتوى التفاهة والكذب والكذابين. علاه انت واش من محتوى عندك؟ نهار كامل خارجه بواحد الماسك، قاعدة كي الغوله، ونهار كامل قاعدة تضربي في الوليات. من وحده وليه ما خليتي حتى وليه، نهار كامل تضربي فيه من وحده لوحده. مش من محتوى عندك انت؟ واش من محتوى انت يا اخي؟ تقولي قاريه، علاه ما ديري لناش حاجة هكا مفيدة باش نستفيدوا منها احنا البغوله اللي مش قاريين؟ هاي هاي كي نجيو نهضروا في الصح. المهم، للدعم في الكذابين ليس طلبا لهم ولا رجاء كي يدعموني. oui، انت تطلبي بواحد الطريقة اخرى متحضره تاع كاينين، en fait تلعبي بالعقول تاع البهايم. انا العقل تاعي tu peux pas تلعبي به، فهمتي؟ tu peux pas تلعبي بالعقل تاعي. المهم، ويدعموني ويشجعوني نحو الانتشار والتقدم. علاه انتشار والتقدم تاع ماه؟ نهار كان تهضري في الناس، ما عندك حتى محتوى. فانا اعلم ان فراغ الروح والعقل لا يملا الا الوهم والثقة في المخادعين، واكيد انا شكل جيلا فاشل فينسجون جيلا افشل في المستقبل. وش دخلك انت في الناس؟ خلي الناس ياكلوا. وش دخلك في الناس؟ خارجه تطلب انت، واش قاعدة تقولي؟ سوف يديرون جيل فاشل وما نعرفش هو. لا تكذبي. المهم، استنى استنى. لومي على هؤلاء ليس لانهم لا يدعمون. c'est اللوم تاعك لانهم لا يدعمونك، voilà، c'est la vérité هذه. بل لانهم يحاربونني ويتهمونني انني اجني اموال طائلة وكاني ساشتري بهذه المبالغ الفيلات. انت طالبه الفيلات؟ عندك خدمة مليحه، قريتي، انت قلتيها بفمك، ساكنة عند باباك، عندك طوموبيل. واش تحقي انت الدراهم؟ عندك ولاد، واش حديري بيهم انت الدراهم؟ واش حديري بيهم؟ حنا on est dans la merde، on est dans la merde. روحي شوفي فاطمة السويد، روحوا شوفوا فاطمة السويد، البارح راهي دارت لكم فيديو، ها نعتت لكم les prix، ça coûte combien les prix تاع الخضره. يا ناس، روحوا شوفوا قداه تسوى الخضره، قداه ولات. انت عندك ولاد، عندك، واش عندك انت؟ على ما تخمي انت؟ تي à chaque fois كي تمدي نصائح، تزوجتي، طلقتي، عندك ولاد يتامى، واش هو النصائح؟ واش عندك انت؟ انت واش عندك؟ واش هو l'expérience تاعك تاع la vie باه تهضري انت؟ باه تهضري. خصنا نهضروا ب l'expérience، نهضروا ب l'expérience، فهمتي؟ كي تعيشي واش عشت انا وتعيشي واش عشت نوال واش عشت الاخرين كل، وتتغربي ويصرى فيك الهم اللي ما عبالكش بيه، ماكش قاعدة في دار باباك وعندك منصب مليح لاباس بيك، وتهضري فينا parce que ما تفهميناش. tu peux pas تفهمينا، ما تقدريش تفهمينا parce que ما عشتيش الشيء اللي عشناه حنايا، ماكش عايشه الواقع، الشيء اللي قاعدة عشناه فيه حنايا. وكانني درت فيلات، شريت فيلات وما نعرفش. يا حنا نطلبوا في الطرف تاع الخبز باش ناكلو حنايا ونوكلو وليداتنا ونبييو les factures تاعنا. ما عندك تريسيتي، ما عندك كرا، ما عندك والو. على ما تخمي؟ والو. السلام. سأشتري بها المبالغ الفيلات. جزيل الشكر لكم من دعمني في اللايفات، سواء ب super chat ولايت وتعليق. وأدرك يا حسس الطيب أن نيتي حسنة اتجاه وطني واتجاه الإنسانية، وتطلبها من تعايش وتآخي والتسامح. انت ما عندكش إنسانية وما تحبش الوطن تاعك. انا نقول لك صح، واحد ما يحب تحبيني وطن تاعك، انت عندك انسانيه. ونقول لك واحد الحاجة، يا شيخه تاع الدين، يا شيخه تاع الدين، اروح نقول لك واحد الحاجه، نقول لك واحد الحاجة ونزيد نقول نصحح لك المعلومة تاع البارح. انا البارح عايروني بال cancer وعايروني ب la maladie تاعي، donc انا ما قلتش الناس اللي ما يعطونيش الدراهم ان شاء الله يحكمهم cancer ولا يمرضوا المرضى تاعي. انا j'ai parlé في واحد ال commentaire سبني على ال cancer تاعي وعايرني بالمرض تاعي، donc قلت له ان شاء الله اللي فيا ان شاء الله يولي فيك، tout simplement. مانيش قاعدة ندعي، انا نقول لكم صح، المرض والحبس هادو زوج حوايج. قلتها نهار خرجت المرة الاولى في اليوتيوب، قلت jamais نتمناه الواحد، المرض والحبس jamais نتمناه الواحد، فهمت؟ بدفع دية في إسلامي متهم باغتصاب ابنته البالغة 5 سنوات وتعذيبها حتى الموت بدفع دية في مقابل إسقاط جميع التهم. وفي التفاصيل أن الطفلة لما الغامدي نقلت إلى المستشفى عام 2011 وهي مصابة بكسور في الجمجمة والأضلاع ويدها اليسرى، فضلا عن رضوض وحروق، كما جرى اقتلاع أحد أظافرها. وقالت والدتها إن مؤخرتها تمزقت وحاول من قام بذلك إحراقها لكي يلتئم الجرح. وأكدت رندا الكليب وهي عاملة اجتماعية من المستشفى أن الطفلة تعرضت للاغتصاب في كل مكان، وقد توفيت لما متأثرة بإصاباتها عام 2012. وأشارت المصادر الحقوقية إلى أن الأب فيحان الغامدي وهو داعية إسلامي وضيف قنوات التلفزيون الإسلامية اعترف باستخدام الكابلات والعصا، فيما قالت والدتها في برنامج تلفزيوني إنها شعرت بأن هناك خطأ ما قبل نقل الطفلة إلى المستشفى ب3 أشهر، لكن زوجها السابق رفض السماح لها بأخذها إلى منزلها، وقد تمكنت من رؤيتها بينما كانت في وحدة العناية المركزة في المستشفى. وكانت وسائل الإعلام المحلية قد ذكرت أن القاضي قال إن بإمكان الادعاء العام طلب دفع دية فقط، وأن المدة التي قضاها الوالد في السجن منذ وفاة الطفلة كافية كعقوبة. وأوضحت المصادر أن الحكم على الآباء والأزواج الذين من هذه ما نزيدكش أنا، donc أنت ماكش شيخة تاع دين حتى الناس يجي تعطي انتيا الراي تاعك انتيا. هل يجوز؟ ما نزيدكش plus que ça، فهمتوا؟ parce que الانسانية avant tout، فهمتوا؟ خطينا من الدين. انا كانت عندي وحده صاحبتي، كنت نخدم معاها، يهودية، elle est plus là، c'est dommage، elle est plus là، elle est partie، elle est sur تولوز، راح تخدم في تولوز. كي كانت الكورونا نعيط لها في التليفون تجي تقضي لي، تجيب لي القضية حتى لهنا، كي نعطيها الدراهم نقول لها tiens va chercher l'argent tout ça، تقول لي non بلا سلام، تقول لي non j'ai pas besoin merci beaucoup. نقول لها ادخلي تشربي حاجة، تقول لي non je suis gênée tout، j'ai peur pour toi parce que انت كبيرة وعندك des problèmes de santé tout ça، ما نقدرش ندخل نعطيلك الكورونا ولا حاجة، on sait jamais. Tu vois كيف الانسانية. انت جاية دوك تلعبي لي بال moral، تقولي لي هل يجوز وما نعرفش هو، وانت ديك المرة بفمك خرجتي بفمك قلتي لهم عاونوني ب 1 اورو ولا 2 اورو برك في la chaîne تاعي، au moins على الاقل 1 اورو ولا 2 اورو برك. ياك تطلبي كيما حنا كل اللي قاعدين نطلبوا هنايا، واش هو الفرق تاعك؟ بصح انا aujourd'hui راني ما عنديش واش ناكل، صح صراتني صح المشكل هذا اللي قاعدة نهضر فيه، ما عندكش واش ناكل، اقسم بالله العلي العظيم ما عندي دورو وما عنديش واش ناكل. وهذه اصحاب pardon، وهذه اصحاب l'Europe يعرفوها بكل، y en a plein de gens qui sont passés par là par fraudage تاع la carte. يعني pourquoi انا حنجي نكذب في الشيء هذا؟ والمراة هذيك كومندت لي صح الدراهم، علاه كي بعثت لها ال message هذاك علاه ما رجعتليش فيه؟ Pour l'instant y a rien، y a rien. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا نقول لكم صح، je suis fatiguée moralement physiquement، j'en peux plus، j'en peux plus، j'en peux plus، j'en peux plus، j'en peux plus من الناس هذوما اللي يدعيو راهم مسلمين وهما لا علاقة بالإسلام. وهنايا c'est même pas قضية مسلم ولا قضية، c'est قضية إنسانية. واحد ما عندوش ياكل، خرجت قلت لكم ما عنديش واش ناكل tout simplement. Vous croyez انا c'est facile pour moi باش نقول الهضرة ديا؟ C'est pas facile pour moi، فهمتوا؟ C'est pas facile pour moi، اقسم بالله العظيم c'est pas facile pour moi. Mais ما لقيتش عليها وين. فرنسا تاع بكري c'est pas فرنسا تاع درك، ça n'a rien à voir. روحوا كتشوفوا، شوفوا واش قاعدين يصرا في باري و les villes هذوك. الدنيا اي متقلبه، الدنيا متقلبه، لكن ما عم بالكمش الدنيا متقلبه، قاعدين يحرقوا، قاعدين يكسروا. ما المهم هي تصرا مشاكل كبار بزاف هنا في فرنسا، لكن ما عم بالكمش. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا واش حنقول، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم.